السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أصدقائي المشتركين على اليوتيوب، أصدقائي وأحبابي بال group تعليم العزف والهندسة الصوتية للمبتدئين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندي شرح هو جدا مهم لعاشقين الجيتار، الموزعين على الجيتار، يعني شخص عنده حب للجيتار وهذه الآلة اللي صارت مهمة جدا جدا، يعني تدخل بالتوزيع الموسيقي حاليا كل الأغاني. اليوم جبت لكم هذا البرنامج، برنامج كلش حلو لطيف سهل. هذا البرنامج شو يسوي؟ ينطيك كوردات أي أغنية، أي أغنية أنت ببالك، مثلا أغنية تريد توزع كورداتها بس أنت ما تعرف كورداتها، فالبرنامج يكتشف كورداتها. okay، ينطيك الكوردات الأساسية للأغنية وانت على ضوءها تقدر تعزفها او تقدر توزعها ما دام عندك الكوردات مالتها. خلينا نتعرف على البرنامج. هذه هي الواجهة الرئيسية للبرنامج، هذه هي الواجهة الرئيسية للبرنامج. البرنامج انا حملت لكم اياه اسفل الفيديو، بوصف الفيديو راح تلقونه موجود، وحتى ال crack مالته حطيته لكم، يعني انا رافع لكم مع ال crack على مود التفعيل الدائم له وترتاحون بهاي الشغله بالتوزيع الموسيقي ان شاء الله. خلينا نتعرف على البرنامج. شلون مثلا نريد نجيب لنا اغنيه، نجي على file، open audio، نختار اي اغنيه، اي اغنيه نعطيه اياه، هو راسا انطاك الكوردات مالتها جوا اسفلها. okay، يعني هسه مثلا من نشغل الفيديو هو ايش راح يمشي؟ راح يمشي يقول لك ذني الكوردات مالتها C sharp minor، B major، A. هو ينطيك ذني مالات الكوردات وانت شو تسوي؟ على ضوءها تقدر تعزفهن او تقدر توزعهن. نشوف، يعني شوف بدا يأشر. يعني شفت انه انطى الكوردات مالت الاغنية كلها، كلها الكوردات مالت الاغنية، يعني تقدر تكبر وتقرأ الكوردات بشكل اوضح. وتقدر تجرب الكوردات وتشوفهن وتشوف يعني إذا إن كانت صحيحات أو لا. هنا تقدر الكوردات، هنا يعطيك الكوردات إذا تقدر تطبقهن على الجيتار، أماكنهن وين بالجيتار، الجيتار الأصلي مالتك إنه وين تقدر ترتب الكوردات. هذه الكوردات جميعها هنا، هذه الكوردات كلها هنا، وانت هنا تقدر يقول لك هنا موقع الكورد وين مكانه وين تقدر تعزفه. يعني شوف، نشوف هسه احنا شلون هو راح يغير كل ساعة يقول لك هنا انا اعزف بس. حبايبي أعزائي، هذا هو البرنامج، برنامج جدا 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 مهم لكل موزع صوت يحتاج هذا البرنامج. يعني أي أغنية قلت لك تقدر هو ينطيك إياها الكوردات مالتها، وتقدر ترتب الكوردات مالتها، وتقدر تعزفهن على Fruity Loops أو على أي برنامج هندسة صوتية أو توزيع موسيقي، وتقدر يعني ترتب وضعك من خلال الكوردات، أو تقدر أنت تريد تعزفها هذه الكوردات قدامك وأنت تعزف أي أغنية إن كانت. شكرا جزيلا لكم، وانتظروني بشغلات جدا جميلة إن شاء الله عن التوزيع الموسيقي. شكرا جزيلا لكم وأخوكم زيد. وجه الصبح فتشاري وزمان الشوق.